احنا عائلة كاملة، اخوي الله يرحمه ويرحم والديك وخواتي وجهالنا، كنا بعد احنا بينا تقريبا 18 20 نفر، جهال خواتي اثنين واخويا واحنا وجهالنا. بالسجن مرمرونا عذبونا، جهال واحد من اهلي طاح هذا بالسجن بدره توفى، ولما رحنا بالدرب هم قصفنا، اخوي انضرب هنا بعينه وهاي راحت انه صار بيه تسمم وتوفى. امي انضربت برجلها همين وصار بيها قنقري وش اسمه هم توفت. عندي اهلي هذا العظم ماله ايام رضا، هذا العظم ماكو. مرت اخوي منا ضربت، هاي انزرب، ابن اختي بطنه انشقت، قذايف كانوا يضربونا مدفعيه من سفرونا، مدفعيه ضربونا، يعني مرمرونا حيل. يقول انتم ما تستحقون الحياة، اصلا انتم مو بشر، والله العظيم يقول انتم مو بشر. من هذا اللي يقول؟ هم الامن، ضابط الامن وذول مال المنظمة. او يعني اذونا هواي. نوب رحنا بايران صار حرب وشردنا، نوب هاي بنات اثنين عندي غرقن بالشط وراحن، وبنيه بيا شط بالتهجير غرقن؟ من صار الحرب، مو صار حرب وشردنا كنا بالاهواز، شردنا من القصف والصواريخ، صواريخ يضرب، وهذا المدفعية 55 شردنا. بنات اثنين عندي غرقن، اعرف احنا بخيم، وهذا بنيه عندنا يشعلون نار برا، وهذا ماكو، هذا هم احترقت بالنار وهم توفت. ثلاث نفرات. ايش قد اعمارهم؟ واحدة عمرها 6 سنين، واحدة 4 سنين، وواحدة تقريبا 5 سنين. يعني مصيبة شفناها ما شافها بشر والله العظيم. يعني عذبونا عذاب مو طبيعي، ناس عذبونا. انا 4 سنين ونص خادم عسكرية مال 51 بالجيش العراقي وبالشمال وكله، ما يعني ما فاد، وما عندنا اذيه عليهم، يعني اذونا هواي. اعرف انا حتى ابوي كان رجال كبير ضربوه رايجي، هم المنظمة والحزب.